السلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. حاولنا نخطف بعض الوقت نتكلم ما وعدنا فيه من الكلام عن أهم المشاريع الموجودة في الفترة الحالية، وإيش المشاريع العملاقة الذي ممكن الكل يستفيد منها، يعني في الجوانب الخدمية اللي بتقدمها. وأيضا بنعمل شوية ملاحظات، وهل يعني لو جينا هذا في الفترات الحالية، لو تكلمنا، هل المشاريع البرمجية اليوم، إذا أنت خبير بحث بس في النت، يعني هل ممكن أنك تستكفي بالخدمات البرمجية التي ممكن تلاقيها عن طريق البحث في محرك البحث؟ يعني طبعا الكلام هذا بيكون مش بسيط، يعني أنك تاخذ سورسات عملاقة مثلا وتشغلها واسم انك لقيت اشياء ضخمة. طبعا الاغلب المشاريع المفتوحة المصدر والذي بتكون بالحجم الكبير والشيء المهم حين والمفيد، بتكون في روابط تتبع، يعني مش بسيطة، يعني يكون في اشياء حين تكون التكلفة اكبر من الفوائد نفسها. طبعا ما ادي بنتكلم فيه حسب مثلا سياستي انا الشخصية. اذا كان في مشروع بيتكلم على ايش بيتعامل من بيانات بالضبط، فهذا المشروع له حقية انه ما نعدل فيه ونشتغل فيه بصفة الذي اذا كان حسب سياسة الخصوصية الخاصة به، سياسة المشروع نفسها. إذا في مشروع يعني بيكذب، إحنا بنفس الفكرة بنتعامل بنفس الاستراتيجية، بنعدل فيها الأشياء الذي بيعمل فيها تتبع الأشياء معينة، ونستفيد من المشروع ومن دون أي حقوق بنتعامل معه زي ما تعامل معنا بالضبط في المشروع. طيب اليوم بنتكلم في مشروع، يعني كان مشروع من المشاريع الضخمة جدا. طبعا بيفيد أصحاب الشبكات وغير أصحاب الشبكات، مشروع في قمة القوة. اسم يعني هو تبع موقع كود كلاود، يعني كود كلاود دوت كوم. الذي بيحب يطلع عليه. طبعا موقع صيني وكل شيء بتلاقي فيه صيني. طبعا الكلام انا ما حبيتش اني افضح بعض السياسات. طبعا احنا استغلينا المشروع بعيدا عن انه في تتبع ما في الكلام هذا. احنا لما نشغل حاجه من طرفنا، مثلا احنا في ملوك البرمجه او من اي بي اي 30، احنا بنتحمل مسؤوليه اي شغل احنا بنشتغله. اي شغل ثاني في يتحمل مسؤولية اسمه، سواء انه يعني كان فيه امور تتبع، ما فيش امور تتبع، في مش شغل مصدر سورس، ما شغلش مصدر سورس. هذا الكلام احنا ما بيهمناش، بس عم نتكلم الان في مو في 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 آه، في مشروع يعتبر حل للمشاكل الانترنت. لو انقطع الانترنت بيعتبر حل انك تشغل موارد شبكة بجميع انواع الملفات، يعني بتشغل اشياء ضخمة. بنشوف الآن من الجوال، يعني الآن هذا الجوال بنشوف فيه خدمات ونتابع طبعا هذا بيكون هذا بنحط لكم الرابط، هذا بيكون مفتوح، الكل بيقدر يدخل فيه. ونعملنا تسجيل دخول لو لاحظنا التسجيل الدخول السياحي الموجود تحت تسجيل الدخول، بنخلي الرابط هذا موجود وبنشارككم فيه. بيكون هذا المستخدم عبارة عن مستخدم واحد ولكنه مفتوح للكل، يعني بيقدر الكل يجرب المستخدم هذا. والذي يحتاج الخدمات اللي ذكرناها بمساحات مخصصة بيقدر يتواصل معنا ويشغل المساحة الذي يشتيه، والمساحة الذي يشتيها ويشتغل فيها بمساحته الخاصة. وفي تطبيقات طبعا مزامنة للديسكتوب. طبعا تطبيق الجوال ما قد اختبرنا، طبعا في تطبيق للجوال. في اشياء احنا ما اذا كنا بنشغل شيء او نذكر شيء، فاحنا نتعامل مع نشغلها احنا، يعني مش مع يشغلها السورس الخارجي، يعني سواء كان مصدر اوبن سورس او غيره، لأن في معنا تعديلات جذريه في بعض المشاريع. طبعا هذا المشروع بنعرض لكم، وايضا بيكون مفتوح، يعني الكل بيقدر يدخل يجرب كل ما عن نسويها الان. نجي ندخل تسجيل الدخول السياحي، نشوف هذا المشروع ايش بيعمل. هل المشروع هذا بيفيد؟ هل بيكون فيه يعني فائده ما يخص الشبكات؟ طبعا النت جدا ضعيف، يعني فتح الآن بنجي طبعا المساحة الشخصية دي بتمثل المكان الذي يكون مخصص فيه حقك كمستخدم. يعني الآن لو دخلت الآن مستخدم جديد، احنا انشأنا لك مستخدم جديد، بتدخل فيه أنت بتدخل فيه إلى مساحتك الشخصية وبتشوف صفحة جديدة كامل، يعني بتكون البيانات كامل جديدة. طبعا في من أفضل المزايا بتلاقي إنك تفتح سطح مكتب كأنك شغال في ديسكتوب، يعني مش شغال على على جوال، يعني بتكون حاجة حلوة جدا.
طبعا بتصفح جميع انواع الملفات، الفيديوهات باغلب الصيغ، الصور، بتشغل بتفتح، بتقدر تعمل ملفات يعني خاصة، ملفات جديدة. يعني مثلا تعمل ملف جديد اكسل، وورد، تي اكس تي. طبعا الاكسل بتقدر تشغل فيها المزامنه وتشتغلوا اونلاين. طبعا نحبذ الاكسل انك تشتغلوا فيه عبر عبر الديسكتوب. وايضا الباوربوينت بتشغل ملفات باوربوينت وتشتغل فيها كانك شغال يعني المشروع هذا. طبعا بتخيل معك مساحه، معك مساحه اونلاين، يعني بصفه انه جهازك يمكن يطفى، قد تحتاج تشتغل بملفات مشاركه، تحتاج تعمل اذا كنت في شركه وحاب تعمل لكل مستخدم مجلد. وهذا والاستراتيجيه هذه. طبعا هذه الموارد احنا بنقدر نشغلها كامل بدون نت لاصحاب الشبكات، مع افكار اضافيه بشكل جدا كبير. يعني اذا مثلا قطع النت بنقدر نشغل هذه الامور كلها ان شاء الله. طبعا هذا مجلد مثلا، هذا نوع ملف وورد تقدر تشتغل فيه وتدخل تتعامل فيه اونلاين في المساحه الخاصه فيك، وتقدر تعدل فيه وتتعامل مع الملف الوردر هذا. طبعا اغلبيه في بعض المزايا بتشتغل معانا في ال يعني بتشتغل معانا في الديسكتوب بشكل افضل واكبر. بس يعني الميزه انه بيكون في امكانيه في كل في كل الاماكن. طبعا في امكانك تبرمج، يعني يمكن تفتح صفحه جديده وتسميها انت مثلا تي اكسي وتعملها اعاده تسميه، يعني تشتغل فيها او ترفع مثلا اذا كان في معك ملف برمجي وحاب تشتغل فيه، بيشتغل معك محرر اونلاين كامل، يعني كانك شغال يعني محرر اونلاين كامل. يعني بتقدر تختار فيه اشياء كثيره. يعني مثلا لو جينا هذا بس محرر تنسيق التعليمات، تجي لك يعني ايش من تعليمات برمجيه يمكن تتعامل معها. تقدر تتعامل مع اغلب التنسيقات البرمجيه، تقدر تفتحها وبعدين بيجي لك الخيارات فيما بعد، وتقدر تكمل اشياء وخيارات اضافيه كبيره جدا يعني. وفي افكار وخيارات مزامنه في النظام هذا يعتبر من الانظمه الضخمه جدا، والذي ممكن تكون ملهمه ان الناس تشوف مشروع مثل هذا المشروع وتقول انا ممكن اصلح. اذا كان في يدك شغله صغيره حبتين، بتشوف انت مشاريع غيرك بتقول انا لازم اكون اقوى واكبر، غيري بيقدر. يعني هذا الكلمه بحد ذاتها، وخاصه لما بيدي لك سورس معين، يعني ايا كان، قد يكون سورس جزئي، سورس فيه تتبع، سورس كذا، انت تستفيد. اكثر شيء انك تستفيد من القدرات. هذا مثلا لما يتكلم على مثلا في مشروع لما تنزله يتكلم على استراتيجيات الكاشنج، ويدي لك 3 4 استراتيجيات وانت تختار استراتيجية لما تظهر لك اعدادات اي مشروع. فالافكار هذه انت تركز انك تاخذ المعلومه كمعلومه، تسجل معلومه. المعلومات هذه انت ممكن تبحث عليها نفسها في اكثر من مصدر، تقدر تتعلم بها من المصدر الذي تلقاه لاول مره. حط في بالك المشروع هذا بالنسبه لي انا شخصيا كان اني شفته قبل 6 اشهر، وكان بالنسبة لي انه ملهم. في غيري صلح كذا كذا، وبدأت اشتغل على نفسي ازيد، وشغلت اطار عمل اي بي اي 30. طبعا كان يعني مهما كان عندي خلفيات في امور برمجية في استراتيجية الكاشنج، وبس كانت مجزأة في اشياء معينة باكثر من اطار عمل. وبعدين عملت اطار اي بي اي 30، كان هو بالنسبة لي الاطار الاكثر يعني الذي حبيته، يعني صدق، واعتبرها الان كانسان بالنسبة لي اني احاكي محاكاة ويعمل أشياء اوتوماتيكية بشكل جدا جبار. بنتكلم فيه لما نوصل فيه الآن. خلينا ناخذ الاستلهام من المشروع الصيني الذي هو كود كلاود، وإيش ممكن نستفيد منه وإيش ممكن نشغل فيه، وأيضا إيش أصحاب الشبكات ممكن يستفيدوا منه. طبعا إحنا لما نتكلم على إنه أصحاب الشبكات إيش ممكن يستفيدوا منه، إحنا بنتكلم على إنه في مشروع بسيط معروف عند أصحاب الشبكات، حاجة اسمها استراحة. طبعا هذا الكلام طبعا بعيد انه النت ضعيف وبيشتغل معك. هذا الكلام لو لما نشغل اللوكال، يعني في هذا بيكون الموضوع جدا قوي جدا بكل ما تعني الكلمة، بيشتغل بشكل سريع. طبعا لو جينا مثلا الان الملفات اللي كانت في الديسكتوب تلاقيها في ملف الديسكتوب كانك شغال شغال عندك شغال يعني في جهازك الشخصي يعني. بس اللهم انه الان بيكون خفيف وعبر اونلاين وعبر التقنيه كلها بتتعامل بالاتش تي تي بي، يعني عبر كموقع،
وتشغل فيه كل اللي تحتاج، مثلا أي صورة أو أي ملف أو أي فيديو أو أي مجلد ترفعه تقدر تشارك فيه إذا كنت في مساحتك الشخصية. أي شيء بترفعه بتقدر تشاركه كرابط. طبعا هذا الموضوع بيكون جدا قوي. مثلا هذا الصورة هذه إذا حابب تشاركها كرابط مع، طبعا أنا مش رفع، أنا ما رفع تقريبا، هو يعتبر مستخدم نفسه، فأكيد يعتبر إنه كأنه أنا اللي رفعتها. فنقدر نعمل له يعني مشاركة. نقدر مثلا الصورة هذه إذا أنا حابب مثلا أعمل لها مشاركة عبر رابط خارجي، بعمل لها الآن مشاركة عبر رابط خارجي، بنسخ الرابط بقدر أضيف له إذا أنا حابب أعملها عبر باسورد. إذا أنا حابب المستخدم الخارجي يدخل عبر باسورد مثلا 1133، بقول له حفظ. طبعا نسخت أنا الرابط، بجي أضيف الرابط، بس نتأكد فعلا هل يعني طبعا هذا الموضوع تخيل معي أنت بتشغله بشكل محلي. يعني إيش بشكل محلي؟ طبعا الباسورد كانت 1133 تقريبا، 1133 إذا ما كنت ناسي. طبعا فتح معنا الصورة حسب ما ذكرنا. يعني الموضوع جدا جدا قوي. وهذا تخيل هذا الكلام أنت بتشغله عندك يعني لوكال. يعني تخيل أن النت انقطع، بتقدر الناس يدخلون من عندك بالجوالات باللابتوبات، يقدر ينشأ له مساحة عندك. إذا حقه التلفون عيطفى يعني يحتاج يستفيد من مساحة موجودة عندك، بيرفع، يقدر يرفع على شوية ملفات أكواد ويبرمج من عندك. طبعا تقدر تخلي أنت رابط الاستضافة هذه أو الاستراحة أو سموها ما تشوف. مثلا في أصحاب الشبكات غالبا بيكون عام تسمية استراحة هي الأسماء الشائعة بالنسبة لهم. طبعا احنا من خلونا بس لا نتوه. طبعا بنقدر نشغل عشان الناس فاهمين انه بس موضوع السلاحة بيقدر يشغل فيديوهات. طبعا الفيديوهات بتشغل فيديوهات. طبعا هذا احد المستخدمين رفع فيديو، تقدر تشغله وبيشتغل معك بشكل جدا قوي، يعني حتى بمختلف الصيغ. طبعا استراحة معاهم مشاكل في الصيغ، مشاكل عظيمة يعني. وفي يعني الناس اشتغلوا استراحات قبل فترة، يعني ما انا منهم، قبل 54 بيكون يعني ما فيش اعدادات للرفع ولا في اعدادات بتعمل لهم مشاكل. والبعض بيتوقع انه نفس الخبر، لا، انت تتوقع انك يوتيوب، كانك يوتيوب. هل في مشاكل انك وانت تستخدم تلاقي سريع انه عبر الرابط مباشره بيكون هو السيرفر بتقدر تضبط فيه اعدادات للتعامل. يعني يمكن انت في النظام الحالي في ضبط اعدادات بتقدر تشغل الاعدادات هذه وتشغل اكبر عدد مستخدمين على حسب الاعدادات. يعني بتخلي يعني مثلا الرفع والنزل، التعامل بالرفع والداونلود، تتحكم كل هذه الامور حتى انك تقدر تخليه يتعامل مع كل المستخدمين من دون اي مشاكل، حتى لو كان مستوى الجهاز حقك مش العملاق هذاك. يعني يمكن تشغل هذا الموضوع عبر جهاز لابتوب ويشتغل معك بموارده البسيطة. طبعا الموضوع يكفي اذا تكلمنا في جوانب تشغيل موارد صحيح، فكلمة الفيديوهات هذه يمكن الصراحة تكون هي العظمى، لكن الموضوع اكبر. طبعا في مساحات بتشاركها بتقدر نعمل لها بشكل مشاركات. طبعا هذا الداونلود احنا كان نشغلها حق اليوتيوب، روابط يوتيوب حاولنا ننزلها ونكيشها بشكل اوتوماتيكي الى مجرد داونلود. وهذا بنخليه احنا بنشاركه لليوتيوب الخاص بمزامنة اليوتيوب، المزامنة الأوتوماتيكية من اليوتيوب إلى سيرفراتنا، بيكون معها موجود هنا رابط مباشرة. هذا الويب سايت هذا تكييش المواقع حاليا مفتوحة، وربما نغلقها عبر اشتراكات لكل من يشترك معنا، بيكون بينفتح معها روابط تكييش المواقع. طيب الأشياء الثانية الذي بنتكلم فيه، طبعا هذا احنا بنشاركه مع الناس الذين نحتاج. احنا حاليا في معنا مستخدم عام احنا ندخل فيه ونشوف كل الكلام هذا. نقدر تشتغلوا بشكل مجموعات. اذا كان موضوع اصحاب الشبكات يقدر يشتغلوا بشكل مجموعات، وكل مجموعة تنشأ لها فيديوهات خاصة بها وتتعاون على انها تنشئ محتويات متشاركة. يعني الكل بيشاركوا مثلا مع بعضهم البعض، يشغلوا موارد جماعية. طبعا مثلا هذا احد الفيديوهات نفس ما ذكرنا بيشتغل معك الامور يعني جدا خفيفة. يعني الان بنشتغل فيها واحنا لوكال، ما بالك لو اشتغلنا واحنا فيها اوفلاين، يعني شغالين على اللوكال، يعني بيكون سريع جدا. الان احنا شغالين على سيرفر ونجرب الخدمات، وهذا الرابط بيكون مفتوح معاكم، جربوا فيه كل الذي تحتاجه، جربوا مشاركة روابط.
طبعا وبنتكلم على أشياء يعني جدا قوية، بس التجربة بتكون جميلة إن صاحب الشبكة إذا حب يرجع يشترك معنا في هذا الخدمات. طبعا الخدمات بتكون مثل ما ذكرنا الأنظمة الحالية، إلى جانب إنك تكيشن مواقع وأفكار في تكيشن مواقع بعدة طرق. يعني مكيش مواقع الاحتمال لو النت انقطع، معانا أفكار معينة بنشغلها بشكل إنها تغطي جزء كان مش موجود بالسابق، يعني او كان هو مستحيل انك تلاقيه. تخيل مثلا إنه لو في عندك في الشبكة 3 4 مبرمجين مثلا، كل شغلهم اونلاين، يحتاج يبحث في موضوع في الدبليو 3 سكول. تخيل معك الدبليو 3 سكول كلهم كيش، بيجينا عندك على طول. ليش يحتاج؟ احنا هنحاول ان احنا نخلي الشبكات هم مصدر احتياج خدمي الذي يهمنا. يعني لو انقطع الان، في ناس بتتكلم مع اصحابها في شركات منافسه، في شركه كبيره جت نافست، لو انقطع النت الشركه الكبيره المنافسه الجديده هذه، انت لو شغلت خدمه تمسك الزبون كانك مسكته من زمان ووديته الخدمه هذه، خدمه مثل هذا النظام انه يقدر يتعامل مع ملفات ويرفعها ويشتغل. حتى لو مثلا الان الاغلب بيطفى الكهرباء، بيشتغل بالجوال واصل، بيشتغل بالجوال وكانه في الديسكتوب ويشغل كل انواع الملفات. يعني بيكون الكلام جدا قوي. يعني هذا مجرد ان احنا نشغله اونلاين عشان تختبروها اصحاب الشبكات. وايضا في معاهم مساحه بيكون فيها عبر السيرفر بيزامن بها الى اللوكال. يعني بيكون في معنا مساحه بيشتغل فيها من السيرفر الى اللوكال ويزامن بها بشكل مثل تكييش المواقع. يعني تطبيق المزامنه بنتكلم فيه ومشاركه. طبعا نحب ان احنا نشارك بشكل مباشر. حيكون يعني المواقع الذي تتكيش كامل بتشتغل معك بشكل مزامنه الى سيرفرك، الى السيرفر المحلي الذي بتشغله في الشبكه، يعني الذي هو تعتبر الجهاز اللابتوب او الذي تسميه انت. وايضا اذا حاب تزامن، طبعا المزامنه انت بتختار، يعني اذا انت حاب تزامن ملفات التكييف، اذا حاب تزامن ملفات المشاركه حق المجموعه، هذا كلها خيارات من تطبيق الديسكتوب لكل انظمه التشغيل، بتقدر تتعامل معه وتنزل وتزامن الذي يعجبك انت، يعني من المحتويات التي موجوده في السيرفر. الى جانب انك ممكن تضيف اكيد محتواك الشخصي، يعني لوكال، تجرب انك تعمل دراج دروب. الان احنا شغالين الان في السيرفر، ممكن نعمل لو احنا يعني السيرفر هذا احنا شغالين فيه طبعا احنا بنشتغل في السيرفر باوامر للبروكسي. يعني البعض قد يستغرب ايش كلمه بروكسي. طبعا البروكسي من الاشياء العظيمه جدا الذي نحبذ انه الناس اللي شغالين في الدول الضعيفه في الانترنت، خدمات البروكسي بتعمل نقله انه يحس بسرعه النت الخياليه، انك تتعامل كانك سيرفر بعيد وتشتغل فيه بالنت الخاص فيه، وتشتغل بأوامر بأشياء ضخمة جدا. ومنها الخدمات اللي كيشنا فيها حق اليوتيوب. طبعا فيلم كامل بينزل معاك، يعني فيلم من 300 ميجا بينزل معاك بسرعة الريح، يعني في 3 ثواني نزل. طبعا هذا كانت الاختبارات، كان في مشاكل في اللغة العربية بنحلها. الفكرة وما فيها انه احنا مركزين على ان احنا نشغل موارد عملاقة بنت، وهذا المشروع من احد المشاريع الملهمة، وشاركنا معاكم كحل في امور مواضيع لا تخص الشبكات وما ادراك ما الشبكات. ف الخدمة هذه من بتكون يعني عبر صفحة ملوك البرمجة او اي بي اي 30. اذا حب يشتغل بهذا، حب حد يستفيد من هذا الخدمة، بتكون مفتوحة مجاني مثل ما ذكرنا، عبر انه يدخل من تسجيل الدخول السياحي. بندي يشارككم الرابط، الكل يجرب ويبعسس باي قصة، بيجرب ينزل اي ملف عجبه، يعني تقريبا مفتوح كل حاجة، بيقدر يجرب ينزل. طبعا هذا الكلام اونلاين، انت بتشغله اين؟ اوفلاين، يعني عفوا بتشغله في شبكتك المحلية. لو كنت شغال عبر شبكة محلية بتشغله عبر شبكتك، يعني بتتكلم انت عن هذا القدرات بقدرات شبكتك الخاصة. يعني الموضوع بيكون جدا قوي. طبعا الآن بينزل، مجرد إحنا ضغطنا تنزيل بيجلس ينزل. تقريبا هذا اليوم كان المشروع أحد المشاريع الملهمة الذي كنا ناويين نتكلم فيها. طبعا بنسمح فيها بس في حق الصلاحية. طبعا هذا المشروع الذي حابين نتكلم فيه ويكون المشروع أحد المشاريع الملهمة. وطبعا في أشياء، في مشروع من أحد المشاريع الملهمة جدا والأشياء والخفيفة واللطيفة، هي مشروع البروكسي اللي بنتكلم فيه. طبعا يعتبر مشروع البروكسي هذا من الأشياء الذي يعني كان فيه دمج خدمي من جانب السيرفر
ومن جانب العميل النهائي، وكيف بنحول كل المواقع التي تحتاجها إلى تطبيقات بسرعة خيالية. يعني الآن كان في أفكار الناس بتبحث فيها إنه كيف أحول أي موقع إلى تطبيق بسرعة. يعني الموضوع هذا ما بيتم إلا عبر خدمة بروكسي قوية جدا، يعني بتكون فيها تتبع وأشياء يعني جدا ضخمة، واصدارات انك بتكيش من جديد عبر سيرفر بروكسي بيشتغل معك السيرفر هذا ويكيش لك الموقع هذا. يعني تقريبا لو الناس تتعامل مع السي دي ان قد يفهم بعض الاشياء دي. الى جانب في خدمات برمجه احنا ربطناها مثلا في البروجريسيف ويب اب واشياء، بنحول اغلب المواقع الى مواقع تشتغل بدون نت. يعني بكبسه زر انك تدخل اي موقع تشتغل كانك شغال وتكيش ما فيش نت معك، الدنيا تغلقت، تفتح التطبيق اليو ار البنك بنتكلم فيه ونشرح بشكل تفصيلي عن المشروع هذا. طبعا كان نتكلم في سلسلة من المشاريع الملهمة بشكل عام، منها مفتوحة مصدر، منها مفتوحة منها فكرة. يعني احنا بنفتح فكرة، اعتبر نفسك انك بتلاقط افكار، بتشوف ناس كيف بتشتغل، كيف مستوى. يعني لو اخذنا فقط كيف كان المستوى البرمجي في الكلود في الكود كلاود بحد ذاته بيعتبر نقلة انك تتعرف ان في شغل وفي مشاريع من هذا الحجم. يعني محاكاة ديسكتوب جدا خيالية، يعني كأنك تتكلم يعني حتى التطبيقات يعني في دخلوا فيها بشكل جدا قوي. يعني مثلا لو نقارن هذه سلة المهملات، يعني إذا حاب تعمل حذف للذي تم حذفه بالسابق وتعمل تفرغ سلة محاكاة جدا قوية. طبعا عجبني هذا المشروع، بالنسبة لي من المشاريع اللي شفتها قبل 6 أشهر، وكانت ملهمة لي مثل ما كلمتكم إني أصلح إطار عمل EPI 30 وبقوة. يعني تقريبا كل ما أتذكر هذا المشروع تجيني فكرة إني لازم أشتغل حاجة صح، حاجة جذورها تتكلم مستقبل أكبر. والحمد لله هذه فعلا صدق وصلت له. ولهذا أنا حاب أشارك الناس التجربة الخاصة بي، إنه ممكن نعرض مشاريع ضخمة بالشكل هذا مجرد إنك تتخيلها فقط في مشروع مطبق بمعايير وبخدمات 1 2 3. أنا إيش لازم أشتغل؟ إذا أنت بتشتغل على 1 2 3 بسيطة وتقول أوه صلحت، أو تصير تاخذ سورس كود مصدر يعني جاهز وتتكلم على أنت وصاحب، طبعا حلو إنك تشجع نفسك، بس إنك تمسكها وإنك كذا خلاص بزيت الدنيا كلها، لا. لازم نتعرف على الناس إيش بتشتغل، ناخذ أفكار، نتبادل مع العالم. إذا ما تبادلناش مع العالم فإحنا مش موجودين، أو نحن نتباهى بشيء لا نستحق أساسا، لأن أغلبية الأشياء إحنا بناخذها منهم. فبعد ما نتعلم ونشوف كل ما بيقدم نقدم أشياء منافسة، وهذا هو الصحيح والسليم في حقوقنا كبشر. لازم ناخذ ونعطي ونتعلم ونشغل عقولنا مهما كان. طبعا إن شاء الله الموضوع اليوم كان فيه يعني إن إحنا شرحنا أحد المشاريع لأجل الكل يستفيد، وثاني حاجة إن إحنا تكلمنا عن موضوع يخص أصحاب الشبكات وأحد المشاريع اللي بنقدمها معاهم. وإن شاء الله في فيديو قادم ومشروع جديد ونتكلم عن مزاج جديدة. وإلى اللقاء، مع السلامة.